أثري ماجيك والله حبيت فيه رجلي تقول
ولا عرش الملك تتبايا الملك Dédicace à tous les Marocains, je vous présente notre grand chanteur, monsieur Nordin Nami, mon ami Amazir, un grand ami. Nordin Nami. الحائز على الجائزة الأولى في الأغاني الأغنية العصرية الأمازيغية وديما احنا عندنا عدة أعمال أنا وياك ولكن ما كنقلبوش على ياك كنقلبوا على لو بليزير ونعليو الإعلام ديال بلادنا ودابا نخلي لك الجمهور تهضر مع الجمهور تاعي عزوف الله هضر معاهم في الحارة العربية والمغربي كنهضر بالشعار الأمازيغية المغرب في لاميتي كولتير يعني تشغيل تاع عرب الصحراوي الحسانيه الجبليه الريفيه بون يعني الشارب ديال المغرب هو هذا لاميتي كولتير وحنا كنفتخروا بالثقافات عندنا الحمد لله من طنجه للبويره يعني مغاربه عندنا رايه وحده عندنا مالك واحد الله يخليه لنا ويحفظه لنا وتنعزو مغربيتنا وانا سي ابراهيمي السيد سان كونيسور يعني انسان عنده معلومات عن الفن ومتتبع الفنانة ومن قدماء المعاصرين الأغنية الأمازيغية الأغنية العصرية بليتو الناس ديال وودستوك يعني الناس ديال الستينات والسبعينات وشرف لي كبير اللي تعرفت عليه لأنه كنت كيهتم بالأغنية بصفة عامة الأمازيغية والمغربية بصفة عامة وحتى العالمية وفنان كبير وتنحتارمو وتنعز هكذلك احترام متبادل تنميرت وكنشكر السي النعمي الفنان ديالنا راه ما خلى حتى البلاد راه انو ريبريزونت فيغمون كيمثلنا بكل زعما انا كيفرحني كيجي عندك بالخصوص في شمال افريقيا واحسن تمثيل ديال المغرب لان الصوره ديالنا خصنا لي زومباسادور بحال هذا النوع ماشي زعما جو لي جيت با لي فلوغ انا كنعرفو انسان خلوق وعنده حب لهذا الوطن واللي ما خدام وهضر لهم على المشاريع ديالنا هضرنا عده اغاني انا وياه درنا بزاف خدم معايا بزاف الاغاني ما خرجناهم في السوق حنا بوغ نوت ريبيرتوار كنقلبوش على الفلوس هذا بوغ لو بليزير هذا هو الهدف ديالنا حنا عندنا لو كونسيبت دابا سي الفنان ديالنا سي نوردين النعمي كنا كنتلاقاو هنا من قبل ما هذا الكونسيبت باش نفهموا المغاربه الاهميه ديال الوطنيه ديال الباتريوتيزم ولعبنا واحد الاغنيه انا وياه من الاخراج ديالنا والتلحين ديالنا هذه بلادكم هذه بلادنا كما زيتينو احنا ما غاديش نتبدلوا فوالا بيان سي مغاربه في الجده عن جد الله منتج الاولى وملكيين ملكيين وحنا كنقولوا عشان الملك نبوس يد الملك نبوس يد الملك خصنا غير نتلاقاو معاه الملك تاج فوق راس المغرب تاج فوق راسنا كاملين صراحه الله يحفظوا لينا ويطول عمرنا الله يحفظك الله يحفظك انت ويحفظ جميع المغاربه وحنا شوف كنتعرضوا انتقادات من القراقيرو فهمتي القراقيرو كيقولوا ان غتكون جمهوريه سوسيه وجمهوريه نفليه وجمهوريه لكن عندنا الحكومه ديالنا كلشي مثلها فيها جميع الاطياف الحمد لله المغرب عطى مثل ديال التقدم ديال لا ميلتي كولتور لينيفرساليتي ديال التنوع الثقافي لا توليرونس حتى من ناحيه الدينيه لا توليرونس شوف احترم القانون احترم المقدسات ومرحبا به فوالا احترم راسك احترم الناس وهادشي اللي كاين سي نور الدين راه عنده اعمال غادي نخدموها انا وياه هذيكم هنا شوف هنا نغني نعرفوا التراث ديالنا لان البيراطاج كنشكروا ماكرون تحياتي ماكرون خصنا نديروا شي دوماج ماكرون واخا هو في الدار المهم هذيك ديال القضيه ديك القضيه اللي قال الجيري الله تكريات بعدا حيد علينا ذاك العيب انه خداو لنا كاع التراث ديالنا كيقولوا ديالهم عموري مبارك راه ديالنا بيان سور عثمان ديالنا وداد نرم ديالنا ازنزار ديالنا عبد الهادي والشامخ ديالنا الحاج الرئيس التمثيلي ديالنا الحاج بالعيد مباكرة الشيخ مباكرة زعيم عبود حنا غير تسجيل احيدوس ديالنا الركبه ديالنا احواج ديالنا بيان سور
كل شيء الرقادة ديالنا الرقادة رابعنا خرجت الوجدة القصبة والقلة هم جاءوا هم جاءوا في الشاشة لعادي الفيرو كيقول لك السيف والمطرق السيف والمطرق القصبة والقلة ورا معنا احنا خرجت احنا الحمد لله دول والشارع عندنا كيما كيك بهاد لاميتي كيف تجي لاباس كلشي بخير الحمد لله فين خديت الورقه ديال الشي سير للاداره صافي شكرا دونك راه حنا في الاداره راه نخدم شوف غادي نهضر مع السي المهلي يعطينا انواع الماكولات الاصليه ديالو ديال السوس ديال السوس ديالي انا راه جدي سوسي من خربات سوس ولكن انا ما عشت هنايا عشت برا هو غادي يعطيني حسب الطبخ اللي هو معروف حسب المنطقه عاد تقول له بالعسل بعصيد الزيت والعسل وكاين ابلو هذاك شي كلشي هذاك كلشي انا كان في الاغاني كنتقدا كاع عاوتاني حنا حنا معروفين بالطاجين يعني الطاجين ديال مع سيدي بن العزيز بنين سيدي بن المعزيم مالف الزعتر لا المعزيم مالف الجبل ماشي معزي ديال ديال المعزيم ديال الميلاص معزي ديال الصح ديال الصح وكيما ديال السكالين ماشي ديال السكالين حنا عاوتاني معروفين بأملو معروفين بزيت تركان معروفين بالزيت سميتو باللوز بك بسميتهم هذا الكركاع معروف الولائم ديالنا احنا معروفين انا في الحقيقه والله العظيم كان عندي واحد الامل ناس الكرم نكمل التقاعد ديالي في ميرلفت الناس ديال سوسره ناس الكرم بيان سي راه كنمشي تماك انايا ناس الكرم كيستضيف والله الا كنمشي تماك كنمشي لاكادير من ظهر لظهر كيعرفني هذا عاد كيعرفني هذا ما عنديش ديك الفكره ما عنديش ديك الفكره ديال هذا عربي هذا شي حال ما كاينش الضيف يكرم الضيف المغرب دابا هذا ميساج خصك تدوزو لهم لا لا ما كاينش عندنا هذو الناس اللي كيبغيو يديرونا التفريقه ديال الريافه والزغنغان والقلاعه والجناسان هذوك هذوك النعارات ما غادي تصوروا والو حنا حنا دابا تحملنا من كانت تجاسوسي مجوج فاسيه وفاسي مجوج بشيحه ريفي مجوج بكواليه بكواليه مجوج بسوسي بجبل ما بقاش داكشي كيما حتى صاهو بقى المغرب علاش فاقت من هذا الشيء ما بقاش خدام راه عطيني العمالة عطيني العمال وانا كنشوف انا كنشوف دابا ملي دخلت للمغرب في 70 عمري انا صحابي انا عشت مع سواسه وعشت مع طاطا وطانطان صحاب الكوكا والزريعه وعشت وكنت التريزوري ديالهم انايا وكنشوفهم يتعاملوا مع دوكا لا مع الشاويه مع الحريز داير يسون سيريو بيان سور معقول في التعامل ديالهم من الناحيه التجاريه يسون سيريو حنا كنعرفهم في كازا درب عمر كنشوفهم في مراكش بارتو كنشوفهم في كراج حلال بارتو في لوموندو في لوموندو في الميريكان تلقى كيخدموا تلقى سواسه عليا كيخدموا سواسه هذوك شرف لينا وكيشرفوا بينا كيخدموا سي با ديفينيون ما كاينش عندهم ديك الفكره ديال هذا العربي ولا ما عندناش ديك الفكره ما كايناش حنا المغاربه كلنا بحال بحالها انت دابا امام يتيم ديال السي ابراهيم شوف شحال من قبيله كنجي عندك كنرتاح كيجي عندي من الرباط كيجي عندي من الرباط حتى لكازا شاك ويكاند غير هاد كورونا اللي شويه كورونا هي اللي فرقتنا شويه وما كيجيش هو وكيجي ان جروب كيجيو مراكش كيجيو جديده كيجيو من تطوان كنتلاقاو هنا كيلاقينا الفن وحب انت عاوتاني كولي بالون يعني انسان عندك اهتمام بالفن بصفه عامه هذا والو الشهر اللي كيعجبني فيك انك تهتم بالفن بصفه عامه دري على عزيز عمر دري على واحد اخر ما يقدرش يمكن ما تعرف حد من الجروب انت كتعرفهم كامل واذا انا راني كنغني عثمان في السبعينات في الله يرحم الله يرحم عموري مبارك اول فرقه عصريه اول فرقه كانت عزيزه عليا بزاف شوف كانت عثمان والفرار ميغري هادو هادو كان هادو كانوا بعد دايمن لي جروب بانوا والحمد لله حنا كنفتخروا نفتخروا بالمغرب كامل الافياء ديال المغرب ثقافتنا وكنفتخروا بالملكيه والله يخلي لنا الملكيه والله العظيم كنخليوكم والله يحفظ بلادنا الله يحفظ بلادنا الله يحفظ بلادنا من الحساد عاش الملك وفيف الملك ولا طلونتيك تيك تيك نوما كيفك يلا تبارك الله عليكم سلامة